اجى هذا يا معود؟ وينك ابو الجراد؟ لا تخبطني، تعال. لحظة لحظة لحظة، تعال بابا، شو تصيح؟ شلون؟ شو تصيح؟ وانت منو يمك حتى اصيح عليك انا؟ احترم نفسك واعرف ويا من تحكي. منو ويا من؟ لك باوع، بس هذا البنطلون البوري اللي لابسه، اللي يقرا اللي حفره مالته منها جاية هيك سرد ناصي، اشتريته ب 62,000، يسواك ويسوى عشيرته. اقدر امشي، لا اقدر امشي، تروح فدوة الحضرة مال بدي مالتي، اسبوع كامل ادور عليه بالكراده يلا لقيته. تحترم نفسك لا انزع هذا الحزام الجلد الطبيعي اقطع عليك، هذا اللي اشتريته ب 42,000 ولقيت اخر قطعه، لان في هذا ال book الحرف H مو موجود فيها. wow، زين هذا اذا حرقه ما عليه شيء؟ هذا لا بطل وجهه. لك دمشي، لا دمشي، لك والله ضربك بهذا الحذاء الروغاني الاصلي الايطالي اللي اشتريته من المنصور، اسبوع كامل ادور عليه يلا لقيته. بس منزلين بالفيس طرحات هواي من عنده. صدق والله؟ والله. شلون فاتتني؟ دمشي لك فارغ، اهفك رايدي هسه اخلي هذا السوار العقيق يطبع بوجهك، هذا اللي اشتريته من الامازون واسبوعين يلا وصلني دليفري. زين هذا بألوان؟ هاي بي الوان، انا اخذت الجوزي لان موالي مو السيارة. موت، لك دمشي، لك دمشي، والله العظيم اضربك بوكس بهذا المحبس ابو الشعرايه اليماني هذا بشمس ايش لمعة لمعة قوية، شوفه. هذا اصلي؟ طبعا، اغشك لعد؟ حلو، هذا اصلي. دمشي لك لحد الان ما بشوفك العين الحمراء وما اريد انزع لك هاي النظارة اللي اشتريتها ب $100، هي ب $200 بس سوي خصم الي. زين هاي رايبان اصلية؟ هي اصلية واشتريتها وطلع هاي الحبل هديه لان انا زبون. تستاهل تستاهل. لك دمشي، لك دمشي، والله العظيم اهفك بهذا الزنجير مالتي اللي اسبوع كامل تتوسل بي صاحبتي الله قطيته من عندها. قطيته بس الزنجير؟ لا، قطيتها هواي شغلات. صدق؟ عندك صورتها؟ طبعا. دمشي لك. لك دمشي، لك يلا، لك الله. بس لحظة، بس لحظة، بس لحظة، شباب على كيفكم، ما تسوى تعالكم ملابسكم داخل حساب. احترم تيشيرتك ولا تتدخل، okay؟ يلا. دمشي لك، هبوري البس بوري يلا تحكي وياي. وحق هاي المحفظة الجلد انا جاي بس داهد النفوس. لك يولي هذا تافه، يولي لك يتجاوز علي بالبوت مالته هذا اللي يموت اللي عاجبني. لك تمشي لك، انت لو ما بيك خير مو تتسبع بالحفره مال تيشيرتك. لك تمشي، لك يتجاوز علي بهاي المناظر الاصلية. لا لهنا لو بس جرحت لك مالتي وانا ما اسكت بعد. كافي شباب، كافي كافي شباب، كافي كافي، الله يخليكم، مشكلتكم اكبر مع الملابس بالكراده ما يحلها، بس انا عندي واحد عرف ماكو جاي طرحات موت. لا لا. نروح هناك نحل بمشكلة. حلوات؟ حلواتي موتين. ماركات كلها ماركات. ماركات، والله العظيم ماركات. دي يلا يلا عني وراي. باوع عليك، اذا انت لباس تعال. نمشي هناك نفتح ساحة ونشوف من يشتري اكثر، يلا. تعالوا.